يعني شباب، شباب كل خير. شوف. يعني شوف شوف. يعني واحد ما ياكل مقرمش. اي والله، بعد جبن بس. هاي من المطعم. هذا طيب شيء، اتمناكم تشتروه. من المطعم، والله غالي ترى، ب5. من جيلايس. اي، wow. هاي جديدة. هسه دوري، يلا يلا شباب، يلا يلا، بي 15 صار احمر. شباب، ان شاء الله من يشحن تليفون ياسر نصور كرسي بعد من الجزء الاول. لعد جزء 24. يلا يا يلا يلا يلا، بالله عليكم، فزت. معقولة فزت؟ معقولة؟ والله صعب. شباب، وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا like واشتراك. اروح اكمل واجبي. ان شاء الله ما ياكل. بسم الله.